السلام عليكم أحبائي المتابعين، ومرحبا بكم في طبق جديد على طريقة السوفيد. كيف ما كتشوفوا معايا أحبائي المتابعين، اليوم اختاريت ستيك على طريقة السوفيد، ومن بعد أنا نشرح لكم إن شاء الله. صراحة طعمه لذيذ لذيذ لذيذ، إن شاء الله بتشوفوا مع الوصف. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو جوج قطع ديال الستيك يكونوا فريش، 200 غرام أو 180 غرام. كيف ما كتشوفوا معنا الان كنملحوهم، وكنضيفوا كذلك الفلفل الاسود اللي هو بوافر مع السيل. كيف ما كتشوفوا معنا دابا كنحاولوا نديروا السيل بوافر اللي هو الملح والابزار، بس هادو هما توابل. فكنحاولوا مزيان نتبلوهم ونقلبوهم على الجهه الثانيه، ونتبلوهم بالملح والفلفل الأسود لا غير. الآن كما كتشوفوا معنا أحبائي الكرام، كناخدو هاد الأكياس اللي هي خاصة بواحد الماشين. فغنشوفوا ممكن تفسري لنا هاد الماشين كيفية الاستعمال ديالها، والنيتروك اللي هي الطنجرة الذكية كيف الاستعمال ديالها؟ وشكرا. مرحبا. نعم، ما كاين حتى شي مشكل. هاي هذا الجهاز ديال الفاكيوم سيلين تقدر تلقاه في جميع الاماكن التجاريه اونلاين. هو تيكون عباره عن فاكيوم، ونفس الوقت السيلين اللي هو تيكون تيشفط الهواء من الكيس وتيخلي المواد تحفظهم مدة أطول. اليوم حنا غادي نقدموه لكم بطريقة ديال الطبخ، يعني تنديرو تنشفطو الهواء من الأكياس اللي فيه ستيك وتنطبخوهم في الطنجرة الذكية، لأن الطنجرة الذكية فيها التقنية ديال السوفيد. وإلا ما عندكمش الطنجرة الذكية تقدروا ديروهم في طنجرة عادية فيها الماء سخون، وتتسدوا على الكوكوط لمدة ديال ساعة أو ساعة ونص. هو طريقة مبتكرة في حفاظ على النكهة ديال اللحم أو الدجاج، أي شيء يعني بغيتو تطبخوه، زائد أنه تقدر تحفظ حتى المواد الجافة، يعني القطاني أو اللحوم في الثلاجة. كيف ما كتشوفوا دابا حنايا درنا ليه الفاكيوم، يعني شفطنا الهواء، ونفس الوقت تيدير ليه السيلين اللي هو بحال ختم، يعني تيسكر الكيس بهاد الطريقه هذه. كيفاش تشوفوا اللحم انه مشفوط منه الهواء تيبقى مجموع، ونفس الوقت النكهه ديال اللحم تتبقى مزيانه. كيف ما كتشوفوا حنا غنديروا الكيس الثاني، تنحطوا الكيس وتنهبطوا على فكره هذا الجهاز راه تلقاوه في جميع المتاجر اونلاين، ومفيد جدا. حتى لا حليتي اي كيس ديال اي مواد غذائيه تقدر تسدو ويبقى محافظ على يعني مده اطول الاستهلاك ديالو. وهانتوما كتشوفوا يعني تيشفط الهواء كامل، وتيخلي غير النكهه ديال الستيك والبزار والملحه تتبقى فيه، باش تيخليه يعني هذاك حتى يعني تيطيب من الداخل ومن برا، ولاني ما تيحافظ، ما تيبقاش داك اللحم. يعني الستيك حنا تنعرفو تنديروه غير في المقله هذا لا، هذا واخا تيطيب تيبقى النكهه ديالو من الداخل ومن برا. دابا كيف ما كتشوفوا حنا جهزنا الاكياس، غادي ننتقلوا الى طنجره الضغط. وكيف ما كتشوفوا هذا الزر مكتوب عليه هو تفريغ الهواء او الطهو بالتفريغ الهواء، هو السوفيد. تنكونوا ديجا حاطين الماء سخون باش نسهلوا عمليه الطبخ بطريقه سريعه، وتنديروا على درجه حراره 70 او 80 درجه مئويه، وتنديروا على ساعتين او ساعه ونص. انا تقريبا خليته غير ساعه ونص. طاب مزيان ورجع رطيطب وما تحلش وما تفرتتش ليا اللحم، وبقى كامل يعني القوام ديالو، والنكهه تتبقى هي بحال اللي تاخدي ستيك يعني فريش صافي. وكنسدو عليه الكوكوط. كيف ما قلت لكم راه تقدروا ديروا حتى كوكوط عاديه، وتقدروا ديروا الماء مغلي وتسدوا الكوكوط ويطيب نفس تقريبا في نفس هذا. كيف ما كتشوفوا دابا حنا غادي نجهزوا لا غارنيتور. تنحتاجوا المشروم او الشامبينيون،
لكم الاختيار في الشامبينيون، بغيتو الشامبينيون دو باري ولا اللي هو تيكون براون شامبينيون. البصل تنقطعوه حتى هو اون لاميل بهذه الطريقه. في هذه الاثناء تتكون ديجا الستيك ديالنا وجد. تقريبا خدا ليا تقريبا شي ساعه و40 دقيقه في الطهي ديالو، حيت بغيتو انا يطيب باش يبقى ليا غير انني نديرو في المقله ونحمرو. وانتم كتشوفوا باقي لو جو ديالو محتفظ به، اللحم بقى طرف واحد يعني ما تفرتتش ليا وطايب من الداخل او ميم طون. يعني طريقه سريعه وتتحافظ على الستيك بحال ديال لي ريستورون تيجي. كيف ما كتشوفوا غنحيدوا الستيك ديالنا وغادي نحضروا المقله ديالنا. غادي نحتاجوا ان شاء الله الزبده والثومه. حنت كيف ما كتشوفوا دابا انا تندير الزبده وغنديروا فيها شويه المليحه والثومه حتى هي، تنخليوهم يتحمروا شي شويه تتطلق هذيك النكهه ديال الثوم. ودريس الثوم صاين ممكن تستخدموه وتحطوا لي ستيك. دابا لي ستيك ديالنا راه طايبين، غير تحتاجوا انهم يتقرمشوا باش يجيو كريسبي. وهذا تنحطوا الروزماري، بامكانكم تحطوا فريش روزماري ولا الاكليل جبل تيجي مع ستيك بنين، اولا تديروا اللي هو تيكون ديجا مجفف. وتنحمروهم على الناحيتين يعني تقريبا 10 دقائق حتى تيتحمر مزيان. ونفس الوقت تنحتفظوا بهذاك لو جو اللي في المقله به تنصايبوا لا صوص شامبينيون بحال هكا. كيف ما كتشوفوا راه دابا تقريبا وجد. تنخليه شويه يتمص داك المرق ديالو، تنزيدوا شويه المليحه والبزار. وها هما الستيك ديالنا دابا وجدوا. في هذه الاثناء هذه تنحضروا لا صوص ديالنا بلا كريم فريش. تقدروا ديروا كريم فريش ابيس ولا ليكيد على حسب انتوما شنو كي تبغيو لا صوص شامبينيون. بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا تنحطوا البصله حتى هي دابا مع داك لو جو ديال الستيك تتحمر لينا مزيان. اصلا البصله راه كيف كتشوفوها دابا راه باينه، ولكن ملي كطيب مزيان مع الشامبينيون راه ما تتبقاش تذوب. تنخليوهم ياخذوا هذيك النكهه ديال اللحم ويتحمروا. وكنزيدوا عليهم لا كريم ابيس ولا ليكيد اللي بغيتو، وتنزيدوا شويه البزار شويه الملحه حتى ترجع بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا. يعني لا صوص اللي هي العاديه اللي تنديروا دائما. تنزيدوا فيها شويه كريم ابيس باش يجي كريمي مزيان. لا صوص تجي شويه هذا لان غادي نديروا معاها البوري تيجي بنين مع البوري. كيف ما كتشوفي هذا اللي هو الطبق الرئيسي. يعني تنديروا لي ستيك وتنحطوا معهم البوري ولا صوص. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. وبالنسبه للجهاز والطنجره الضغط نوتريكوك تقدروا تشوفوا الرابط في اسفل الشاشه. انا حطيت لكم الروابط اللي بغى ياخذهم، راه اونلاين. الثمن ديالهم يعني في متناول الجميع وبالصحه والراحه. وان شاء الله للحلقه القادمه.